فقرة جديدة في القناة وهي تلخيص الكرتونات مرة أخرى، بس المرة دي بشكل مختلف عن باقي الملخصات، وهي إن أنا هلخص كل أسبوع حلقة من كرتون، سواء بنتين، كيف تربط تنينك، سونيك، أي حاجة سواء كرتون أو أنمي. وفي نهاية كل حلقة هقيم الحلقة دي كام من 10، سواء في الرسم، التحريك، القصة، كل حاجة. وبالمناسبة أنا محتاج إن انتوا تقولوا لي اسم للفقرة الجديدة دي، أنا بصراحة محتار في الأسامي بتاعتها، فانتوا اقترحوا عليا تحت في التعليقات، وأفضل تعليق أو أكتر حاجة تعجبني هختاره هو الاسم للفقرة دي. والنهاردة هنبدأ بأول حاجة وهو الحلقة الأولى من بنتين. تبدأ السلسلة بغزو سفينة الفضاء غريب شبه الأخطبوط وليزر على السفينة الفضائية تانية أصغر منها، وبتتمكن السفينة الأخرى بتعطيل 20% من هيكل السفينة الفضائي اللي هو الأخطبوط. وبالمناسبة الفضائي ده اسمه فيلجاكس، لكن الأسلحة ما زالت تعمل في السفينة. وبيقول إن هو جاي عشان ياخد الأومنتريكس وجاي من مسافة بعيدة ومش هيسيب أي حد يمنعه من أخذها. وبعدين بيظهر لأول مرة بطل القصة بنتين وهو بيرمي طيارة ورقية على المدرسة في المدرسة، وبينتظر الساعة لحد ما تيجي 3 وينتهي اليوم الدراسي. ده بين شخصية ضعيفة وبيتم التنمر عليه هو أيضا، وبيسيبوهم على شجرة. بعدين بيوصل لأول مرة الجد ماكس، وبعدين بين بيدخل في السيارة بتاعة الجد ماكس، وطبعا بيلاقي جوه بنت عمه جوين، بيكونوا مش عايزين بعض، وبيبدأ كل واحد فيهم يغلس على التاني. وبعد كده الجد ماكس بيقول لهم إن هم يروحوا المخيم، وجات له فكرة إن هو يروحوا هما التلاتة مع بعض. بعد كده جوين بتقول إنها كانت مخططة لإجازة تانية خالص، بحيث إن هي متفضلش يومين في مكان واحد. وبين بيقول لها أنا أصلا كنت عايز أروح مع الجد ماكس لوحدنا. وطبعا بيجي بالليل وبيبدأ الجد ماكس يعمل وجبات الغريبة، وكانت أول وجبة هي الديدان البحرية، والديدان دي نادرة جدا، وللأسف الديدان دي كانت صاحية، وبيعمل لهم لسان الخروف مدخن. وبعدين بين بيحاول يكلم جوين وبيقول لها انت جايبة أكل معاكي ايه، فبتقول له قطعة حلوى، وبيقول لها أنا جايب بطاطا وقطع حلوى بس مش هتكفيهم طول الصيف. وبعدين بنرجع تاني للحرب اللي كانت في الفضاء، وبنكمل الحرب الفضائية ديت، وبيستطيع فيلجاكس ان هو يدمر السفينة التانية اللي هي خضراء. وبعد كده السفينة ديت في آخر لحظة بتضرب ليزر بيدمر جزء كبير من سفينة فيلجاك، وبترمي نيزك أو زي كبسولة، وبتتجه الكبسولة دي نحو الأرض. وبيظهر بعد كده إن بين وجوين عمالين يتنمروا على بعض في الكلام، وبعد كده بين بيسيبهم ويقوم يتمشى شوية في الغابة، وبيظهر له طبعا دي أعظم لقطة في السلسلة كلها بالنسبة لي، وهي نزول النيزك وارتطامه بالأرض واتجاهه نحو بين تحديد. بعد كده بين طبعا بيصير الفضول إن هو ينزل يشوف إيه اللي جوه، والأرض طبعا بتتهز من تحته وبيقع، وبيروح وبتلاقيها إنها عبارة عن ساعة، وأول ما بيمد إيده بتقوم الساعة دي لازقة في إيده. بيحاول يشيلها بكل الطرق لكن ما بيعرف، وفجأة بتسمع صوت الأومنتريكس لأول مرة، وبنتين بيدوس على الزرار وبيتحول لأول فضائي في السلسلة هو هيت بلاست. وبين طبعا بيفضل فاكر نفسه إن هو بيشتعل، وبعدين بيفهم بعد كده إن مش بيحصل له حاجة، وبيقعد يجرب الفضائي ده ويرمي كرات نار لحد ما طبعا عمل كارثة، وهي إن هو ولع في الغابة كلها. وبيكتشف إن فضائي الهيت بلاست ده في الأول ما كانش عارف يسحب النار. بعد كده جوين وجد ماكس بيشوفوا الحريق وبيفتكروا إن بين هناك، وبيروحوا عشان ينقذوه بطفاية الحريق. جوين لأول مرة بتقابل هيت بلاست بترش عليه مطفاية الحريق، بعد كده بتقول له لو اتحركت أنا هأذيك. بعد كده بين بيحرق الكوتش بتاعها، وخلاص كانت جوين جاية تضربه، فبيقول لها بس يا صرصارة، وبتكتشف إن هو بين، وبتسأله إيه اللي حصل، وبيحكي لها كل حاجة. جد ماكس بعد كده بيجي وبيقول إيه ده أو إيه الشيء ده، فلسه بين هيشرح، بيقول له مفيش وقت لازم ننقذ الناس. جد ماكس بيجيله خطة، بيقول لبين أنت تروح تحرق الأشجار اللي ناحية الطريق علشان تظهر للناس اللي بره وييجوا يطفوا الحريقة. طبعا بنظهر تاني في الفضاء، وبتيجي أحد الحراس لفيلجاكس. طبعا فيلجاكس بيكون اتأثر جدا بالليزر اللي اتضرب فيه، وبيكون في فترة علاج ونصه متدمر. وبيجي أحد الحراس وبيقول له إن أنا رحت شفت السفينة وما فيهاش أي حاجة أو ما فيهاش الأومنتريكس، وبيقول له إزاي أنا جيت من مكان بعيد علشان أخدها ومش هسمح لأي حد إن هو ياخدها. فبيقول له إن هي شكلها وقعت على كوكب، فبيقول له روح هات. بعدين بنتين بيحاول يشرح للجد ماكس وجوين اللي حصل، وفجأة الجد ماكس شكله كان عارف حاجة، وبيقول إن ده مش زي جوين، ده مجرد فضائي. فطبعا بين وجوين بيستغربوا، فبيقول لهم ده بالاستنتاج. وبين بيقول ان هو مش عايز يكون كرة نار كده، وعايز يرجع تاني، وعايز يرجع يلعب كرة تاني. فجأة بنسمع صوت انتهاء الوقت بتاع الأومنتريكس، وده صوت مميز وباللون الأحمر، وبينتهي الوقت وبيرجع بنتين تاني لشكله البشري. بنكتشف ان الساعة ديت بتقدر تحول بين لفضائيين ولكن بوقت معين. وطبعا جوين بتتنمر على بين كالعادة، وبتقول له انت عجبتني اكتر وانت على شكل كرات النار. جد ماكس بيقول لهم ما تتحركوش من هنا، وبيأمر بين ان هو ما يلعبش في الساعة تاني قبل ما يروح يشوف مكان النيزك ويكتشف اي حاجة. ومن الواضح كده ان الجد ماكس عارف حاجة ومخبيها. وبعد كده بنشوف ان سفينة فيلجاكس طلعت كبسولة متجهة ناحية الارض، وبيطلع ان ده عبارة عن كائن فضائي آلي عم بيدور على الأومنتريكس. واول ما بينزل بيدمر المكان اللي كان فيه الأومنتريكس، وبيطلق زي اقراص طائرة،
بتدور على الأومنتريكس. بعدين طبعا بين مش بيسكت وبيقعد يحاول ان هو يشغل الساعة تاني، وبعدين جوين بتيجي تخضه بتقول له ان جد ماكس قال له ان هو ما يشغلش الساعة تاني، فقال لها انت ما نفسكيش تعرفي هي بتشتغل ازاي؟ قالت له لا. وبعدين بنروح تاني لجد ماكس وهو بيحاول يتفحص المكان وبيلاقي قطع غريبة، بيقول له القطعة دي مثيرة للشك. وبعدين بن بيقول لجوين انا لو عرفت حقيقة الساعة ديت هساعد الناس ومش هعمل الكوارث اللي بعملها دي تاني. بعد كده جوين بيجي لها سؤال وبتقول له ايه شعورك وانت اتحولت الفضائي؟ قال لها ده مجرد زي وما حسيتش بحاجة. فجأة الأومنتريكس بتفتح وبتطلع الصوت بتاعها، وبين بيقول عرفت ازاي بتشتغل وهجرب. وبنشوف كل الفضائيين تاني وبين عمال يدور فيهم، وجوين بتقول له ما تعملش كده. قال لها ده على اساس ان انا هاخد بنصيحتك. فعلا بيتحول لتاني فضائي في السلسلة، وهو الفضائي وايلد مات، فضائي شبه الكلب كده. وجوين بتقول له ده اسوأ من حالتك طبيعية. وبعدين بتكتشف ان الفضائي ده من غير عيون، وفجأة بتحاول انها تضربه، لكن بتكتشف ان الفضائي ده عنده حواس وبيقدر يشوف وبيتفادى الضربة وبتقع. بتقول له عجبتني بصراحة. وبعد كده بين بيقوم يرمي على جوين شوية رمل وبينطلق في الغابة وبيسيبها. وبنشوف بعد كده وايلد مات وهو عمال يتنقل من شجرة لشجرة وبسرعة كبيرة جدا، لكن بنشوف فجأة ان في ليزر اتضرب على بين، ولكن بين بيتفاعل بالرؤية الحرارية وبتبدأ المطاردة ما بين الكورس الطائر اللي بيضرب ليزر ضد وايلد مات. بعد كده الكورس الطائر خلاص هيضرب وايلد مات، بس مش بيلاقي وايلد مات. وبعدين وايلد مات بينط من وراه وبيدمر الكورس. وبعدين الكورس بيفضل طاير بسرعة كبيرة وخلاص الوقت هينتهي، وبين بيقوم ناطط من على الكورس وبيسيبه يتدمر في الجدار. بعد كده بيلتفت بيلاقي الكورس التاني وخلاص هيضرب ليزر على بين ويقتله، لكن بتتدخل جوين وبتضربه بالمجرفة. بين بيقول لها انت عارفه انك كده انقذتيني. بعد كده الكورس بينفجر وبيطلعوا يجروا. بعد كده بيرجعوا العربة والجد ماكس بيحاول يوبخ بين على اللي عمله، وبيقول له انا مش قلت انك تستعملش الساعة؟ قال له بس انا خلاص عرفت هي بتشتغل ازاي، انك بتدوس على الزرار ده بعد كده بتلف الحلقة وتختار الفضائي وبتتحول. بعد كده جوين على سبيل الهزار بتقول له انت ليه ما كنتش فضائي على طول؟ قال لها لسه ما اكتشفتش الجزء ده. بعد كده بيسمعوا في الراديو ان في استغاثة من الناس ان في فضائي ضخم بيدمر المخيم كله وبيضرب ليزر على الناس، وبيفهموا ان ده الفضائي اللي عايز الساعة. وطبعا بيتفقوا ان لازم بين يستخدم الساعة، وبيروحوا هناك وفعلا بنتين بيتحول لتالت فضائي في السلسلة، واللي انا شايفه اقوى فضائي في سلسلة بنتين كلاسيك، او تاني اقوى فضائي في سلسلة بنتين كلاسيك، هو الفضائي دايموند هيد. بين بيقول لهم انقذوا انتوا الناس وانا هوقف الفضائي الآلي ده. والجد ماكس بيقول له اشمعنى الفضائي ده؟ بيقول له انا معرفوش بس حاسس ان هو ده اللي محتاجينه بالظبط. وبنلاقي الآلي ده عمال يدمر السيارات بالليزر، وبنتين بيقول له انا هشغل انتباهه وينقذوا انتوا الناس. وبيظهر هنا الالماسي قصاد الفضائي الآلي وبيقول له سيب الناس اللي انت عمال تقتل فيهم وتعالى حاربني انا. وطبعا ضربة ليزر واحدة بيدمر بنتين وبيرميه بعيد جدا على العربية. وبعدين بنتين بيحاول ايده لسيف بأشواك ويقطع العربة ويطلع تاني دايموند هيد ويهجم على الآلي، بس برضه الآلي بينط في السماء وبيقوم نطط على بنتين تاني. وبعد كده بين بيقول ان انا دلوقتي في كارثة. بعد كده الحرب شغالة ما بين دايموند هيد والفضائي الآلي، وفي وسط المعركة كان الفضائي عمال يضرب ليزر وبنتين بيحاول يتفاداه، لكن ضربة ليزر واحدة دمرت شجرة وكانت خلاص هتقع على جوين، لكن بيظهر دايموند هيد قدامها وبيقطع الشجرة من خلال ظهره وبيحوله كله الأشواك وبينقذها. لكن طبعا الفضائي الآلي بيمسك دايموند هيد بإيده بيقوم ضربه ليزر ويرميه على الأرض. بعد كده لما بين وقع على الأرض بيقوم تاني وبيقوم الفضائي يضرب ليزر تاني، وبين بيحاول ايده لسيوف، والفضائي بيضرب وبيحاول بين ان هو يسد الليزر، لكن الليزر برضه بيوقعه وبيهزم بين بتجيله فكرة ان الفضائي ده قدر يعكس شوية من اشعة الليزر، فبالتالي ساب ايده خالص وراح يهجم عليه وقال له اضرب كل الليزر. طبعا الجد ماكس وجوين قالوا له ابعد عنه يا بين، لكن طبعا بين كان عنده الخطة. بيقوم الفضائي الآلي يضرب ليزر جامد جدا على بين، وبنتين بيحاول يصده بكل طريقة، وفعلا بيقوم عاكس كل الليزر وبيقطع بيها الفضائي الآلي وبيهزمه. بعد كده بيظهر الجد ماكس وجوين وهما بيشجعوا بين، لكن الناس بتبص، وبعدين جد ماكس بيدعوا بالرأس الألماسي أو دايموند هيد. طبعا بين بيقول هنا عملي هنا قد انتهى، وطبعا بيهرب قبل ما وقت الساعة ينتهي، والناس في حيرة وبيسألوا مين ده. بعد كده بتوصل الأخبار لفيلجاكس وبيقول ازاي مخلوق أرضي يقدر ان هو يهزمني. على العموم انا اقتربت موعد شفائي وهرجع تاني للأرض وهدمر الكائن ده وهاخد الأومنتريكس. بعد كده بنظهر في الصباح ان جوين والجد ماكس بيحاولوا يلموا الأغراض بتاعتهم في المخيم ويرجعوها في العربة، ولكن مش بيلاقوا بين. وفجأة بيظهر الفضائي الرابع في السلسلة وهو اكسلريت، وهو بيجري بسرعة كبيرة جدا وبيقول لهم انا كنت بخلص شوية حاجات، وفعلا بيلم كل حاجة في خلال ثواني. وبنعرف بعد كده ان الفضائي اكسلريت او بين كان بياخد حقه من المتنمرين وعمل فيهم زي ما عملوا فيه في بداية الحلقة. تقييم الحلقة بين 10 الأولى بصراحة هي 10/10، لأن الحلقة في الوقت اللي نزلت فيه اللي هو 2005 كانت حاجة جديدة خالص عن الكرتون. احنا متعودين طبعا الأبطال الخارقين زي باتمان سوبرمان وكده، لكن بين 10 كانت حاجة جديدة، ساعة بتخليه يتحول لفضائيين، فكان بالنسبة لنا حاجة جديدة جدا. وقول لي برضو انت رأيك في التعليقات، وقيمها انت برضو، قول لي تقييمك ليها من كام، ومتنساش بقى لايك وشير وسبسكرايب وتفرج على بتخلي الكل، وسلام.